اپنی بائک رکائیے اور ابھی جا رہے ہیں اوپر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملینیم ہوٹل ہے. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. وآخرين منهم لما يلحقوا الذي بعث في وهو العزيز رسولا منهم ذلك عليهم آياته من يشاء الكتاب والحكمة والعظيم. كانوا من قبل مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل ما يلحق بهم وهو العزيز الحكيم. الذين كذبوا بآيات فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. قل يا أيها الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفار من دون الناس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي ولا يتمنونه أبدا. قل يا أيها الذين هادوا والله زعمتم أن لكم أولياء. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة ولا ينبئونه بما أبدا بما قدمت أيديهم. يا أيها الذين آمنوا بالله إذا نودي للصلاة قل إن يوم الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله وهدي لضالة اليوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا لكم إليها وتركوك قائما. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من